الأسماء الحسنى والله لا إله إلا هو يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متقبل يا خالق يا باري يا مسوي يا غفار يا قهار يا وهاب يا رفيع يا فتى يا علي يا قابس يا خافس يا رافع يا مذل يا سميع يا بشير يا لطيف يا قوي يا متي يا ولي يا حي يا مميت يا منيب يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا مطهر يا بر يا تواب يا منتقم يا غفور يا شكور يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مني يا مانع يا زاد يا نافي يا نور يا هادي يا بدي يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور.